شوف، فيما يخص اللاعبين، à part اللاعب الهاني اللي منذ مقابله المقرة هو غايب، راهو يتحسن. ما عندي لاعبين في منيب والعقبه راهم في العياده، وان شاء الله راح يكونوا في الموعد يوم الجمعه. à part بالهاني، نقول لك التعداد كله حاضر، وكلهم عزيمة وكلهم اراده وكلهم قوه، وكل لاعب يريد ان يشارك في هذه المقابله، لان هذه المقابلة مقابله اللاعبين. الانصار ينتظرون التاهل الثالث للنهائي، يعني لفريق شباب اوراس باتنا، واش تقدر تقول لهم؟ احنا واش نقول لك، كل لاعب يتمنى، كل لاعب وكل مدرب يتمنى باش يشارك في نهائي كاس الجمهوريه، و ça se peut la carrière تاعك كاع ما تجيكش فرصة كي هذه، que ce soit انا كمدرب او اللاعبين. ولهذا راح ندافعوا على الحظوظ تاعنا كامله، وان شاء الله الحظ يكون معنا ونفرحوا الانصار تاعنا ونروحوا للنهائي ونفرحوا شباب اوراس باتنا اللي يستاهلوا كل خير. نقول لك بلي شباب اوراس باتنا، الانصار تاعو انصار يعرفوا كره القدم، يحبوا الفريق تاعهم، يدافعوا على الفريق تاعهم بكل قوه. شفناه في عده مناسبات وين الفريق كان محتاج دعم، وخاصة اما معنويا او ماديا، لقينا الانصار واقفين. ونقول لهم بربي ان شاء الله هذا الجميل تاعكم، انا كمدرب ولاعبين ان شاء الله رجع لكم الجميل تاعكم هذايا بالذهاب للنهائي والصعود ان شاء الله.